يبدأ الفيلم في بلدة صغيرة في هولندا. يعيش رجل في منتصف العمر اسمه واري مع زوجته تاين في مزرعة معزولة محاطة بمروج مفتوحة. يحب واري مشاهدة الطيور كهواية. غالبا ما يخرج في الغابة بمنظاره وكتاب عن الطيور. في أحد الأيام كان واري يراقب الطيور عندما يسمع زقزقة في مكان قريب. يذهب للتحقق من الضوضاء. يجد مخلوقا صغيرا ملقى على الأرض. ويناسب المخلوق راحة يديه. لها جسم ووجه مثل أنثى الإنسان ولكن لها أجنحة للذراع. ينظر واري إلى السماء ليجد والدتها لكنه لا يرى شيئا. يسحر هذا المخلوق الغريب واري فيحضرها إلى المنزل ليريها لزوجته. صدمت تاي لرؤية الفتاة الصغيرة ذات الأجنحة. يدعي وير أن الفتاة الطائر قد تكون من الأنواع النادرة للغاية لأنه لم يقرأ عن مثل هذه المخلوقات من قبل. يجعل تاي تزيل الأشياء من سلة على طاولة الطعام ويستخدم السلة كسرير للفتاة الصغيرة. تقترح تاين عليه الاتصال بالشرطة وتسليم الفتاة لهم لكن واري يريد انتظار وصول والدي الفتاة في وقت لاحق. نرى تاين تغني لها بحب. تاين أند واري ليس لديهما أطفال لذلك قرروا الاعتناء بالفتاة الصغيرة في حالة عدم قدوم أحد للحصول عليها. تغمس تاين إصبعها في الماء وتطعم الفتاة الصغيرة. في الليل ينظرون إليها بحب وبذهول ثم يقررون اسمها. يريد وار تسمية الطائر لكنهم استقروا على اسم فيجيتيلج. في اليوم التالي اشترت تاين دمية باربي تأتي مع فستان قابل للتغيير لفيجيتيلج وزجاجة صغيرة لإطعامها. في هذا الأثناء يجعل واري من فيجيتيلج عربية أطفال أكبر مما حتى يتمكنوا من اصطحابها إلى الخارج كطفل عادي. قامت تين بقص جوارب وير وخياطته في معطف صغير لإخفاء أجنحة فيجيتيلج. ويأخذ الاثنان ابنتهما الجديدة في نزهة في المدينة. أثناء المشي تصدر فيجيتيج أصواتا. تعتقد تين أنها تحاول التحدث إليها لكن وير يعتقد أنها طائر أكثر من كونها إنسان. لذلك قد تكون مجرد نقيق. يسعد بعض نساء المدينة الطفل الجديد. يخبرهم وير أنه قد تبنوا فيجيتيج. لقد سئل عن سبب صغر حجمها أنهى الاثنان المحادثة وغادرا. لقد مر الكثير من الوقت وكبر حجم فيجيتيج. هي الآن بالكاد تناسبها في سلة مائدة الطعام. لم تتعلم حتى الآن التحدث ولا تصدر إلا أصوات مثل الطيور. في أحد الأيام لاحظت تاين أن فيجيتيل تحاول الطيران. مع مرور الوقت تتصرف كطائر أكثر من كونها إنسان. تاين منزعجة من الحقيقة لأنها تريد أن تكون ابنتها أكثر إنسانية على الرغم من اختلافها. فتعلمها التحدث والأكل بقدميها. صنع الاثنان سريرا صغيرا لفيجيتيج بجوار سريرهما لكن تقفز إلى فراشهما وتنام بين الزوجين. ذات يوم سمعت تاين فيجيتيج وهي تقول كلمة نيني تعتقد أنها تنادي أمها. في ذلك اليوم فصاعدا علمتها الأبجدية لكن يبدو أن فيجيتيج لم تفهمها. كما لاحظت أن فيجيتيج تأكل الحشرات في الأرض. اعتقادها أن من الطبيعي أن تأكل الطيور الحشرات. فإنها تقدم ديدان فيجيتيج على طبق وتجعلها تستخدم جناحيها. عندما لا يستطيع فيجيتيج فعل ذلك تشعر تاين بالإحباط. في اليوم التالي أخذت فيجيتيج إلى مطعم. يرى فيجيتيج الطيور الأليفة ترفرف بأجنحتها ويفعل نفس الشيء. تأخذها تاي إلى حجرة الحمام وتطلب منها أن ترفرف بجناحيها هناك. تنتظر بالخارج وتتحدث مع امرأة. عندما لا تخرج فيجيتيج بعد مرور الوقت تفتح تاين الباب لترى حذاءها فقط. تلقط لمحة عن فيجيتيج وتراها أنها تطير عبر النافذة وتصرخ باسمها لكن دون جدوى. تعود تين إلى المنزل قلقة وتخبر وير عن الاختفاء. لقد اعتقدوا أن فيجيتيج لا يجب أن تكون قد ذهبت بعيدا لذلك يشقون طريقهم نحو المدينة. نرى فيجيتيج وهي تطير مع مجموعة من الطيور. تفقد توازنها فجأة بسبب الرياح وتهبط على سرير شخص ما. اتضح أن الغرفة تخص فتاة صغيرة تدعى لويتش. لويتش مفتونة بأجنحة فيجيتيج وتسأل عن أين حصلت عليها. الاثنان صديقان بعضهما البعض. ليس لدى والد لويتش وقت للعب معها. في مكان آخر يسير تاين ووير إلى المدينة ويذهبا إلى مكتب معلومات شركة الطيران. لا يحصلون على المعلومات التي يحتاجون إليها فإنهم يشقون طريقهم إلى فندق للنوم. في هذه الأثناء تتظاهر لويتش بأنها طائر أيضا وتأخذ فيجيتيج إلى شجرة قريبة. يتسلق فيجيتيج بسهولة وينام على الفرع بينما تغفو لويتش على الفرع الأسفل. لا يمكن لوير أن تاين الإقامة في الفندق لأن جميع الغرف مملوءة. فيتقدمون إلى نفس الشجرة وتخبرهم لويتش عن طائر نائم في الغصن العلوي.
طار فيجيتيج بالفعل بينما يحاول الزوجان المغادرة. إنها تساعدهما في العثور على فيجيتيج. يستقلون الحافلة، ولا تريد تاين أن تأخذ لويتش معهم لأن هناك الكثير لتتعامل معهم. لكن الفتاة تدعي أنها تستطيع الاعتناء بنفسها. تطير فيجيتيج مع قطيع من الطيور، لكنها لا تستطيع مواكبة ذلك بسبب حجمها، فتسقط على الكنيسة ويتصلون برجال الإطفاء لإسقاطها. عندما يصل إليها رجال الإطفاء يفترض الناس أن النسور أخذت الفتاة بعيدا. الأخبار في التلفزيون ويروان ذلك أيضا. ثم يذهب الزوجة إلى منزل رجل الإطفاء. يكاد لا يصدقهم رجل الإطفاء، ولكن يخبرهم أن الطائر قد ذهب جنوبا، حتى أنه يعرض عليهم مساعدتهم في العثور عليها ثم تشق طريقها. في هذه الأثناء يصل فيجيتي إلى منزل صغير في وسط الغابة. النافذة تراقب بعض الطيور. عندما يطيرون بعيدا تنضم إليهم. تتبع المجموعة الضجيج ووجدوا فيجيتيج والويتش في قاع البئر. يستخدمون معدات رجل الإطفاء للنزول إلى أسفل البئر ليرى أنه مجرد معطف فيجيتيج. اقترب الليل ولم يجدوها بعد، لذلك تذهب المجموعة إلى فندق. معاملة لويتش على أنها ابنتها. في الليل لاحظت لويتش وجود صبي غريب على الشجرة خارج غرفتها. تنضم إليه وتتمتع الاثنان بمحادثة لطيفة. في وقت لاحق من الليل ينام الصبي على سريره ويسمع ضوضاء تحته. عندما يفحص يتفاجأ برؤية فيجيتيج نائمة تحت سريرها، ويتذكر أن لويتش أخبرته عنها، لذلك ذهب بسرعة للاتصال بها. يعود الاثنان ليروا أن فيجيتيج لا تزال هناك. كلهم يجلسون تحت السرير وينامون طوال الليل. لويتش سعيدة بعودة صديقتها. في الصباح تأتي والدة الصبي لتنظيف غرفته. ركض الأطفال للاتصال بوالدي فيجيتيج، لكن فيجيتيج طارت مرة أخرى قبل أن يصلوا إليها. الآن حان الوقت للمجموعة لمواصلة السعي، ومع ذلك فإن لويتش لا تريد أن تترك الصبي لأنه الصديق الوحيد لديها على الإطلاق، وعلى عكس فيجيتيج لا يهرب. تتفهم تاين الفتاة الصغيرة وتسمح لها بالبقاء. يواصل الثلاثة رحلتهم، لكن رجل الإطفاء يقرر البقاء في سقيفة قريبة. الاثنان الآخران ينهي بهما المطاف في غابة. كان لدى وير ما يكفي من المطاردة، وأخبرته أنه يجب عليهم الراحة. يعودون إلى السقيفة وينامون في الليل. يستيقظ رجل الإطفاء على صوت نقيق. يرى فيجيتيج معلقا رأسا على عاقب على شجرة، لقد أصابت جناحها أثناء الطيران. ينقذها رجل الإطفاء ويكمل جرحها. عندما حاول فيجيتيج الطيران مرة أخرى كانت ناجحة. في الصباح يخبر رجل الإطفاء تاين وواري عن مواجهتهم، ويؤكد لهما أن فيجيتيج بخير. ثم انفصل عن الزوجين اللذين ما زالا يلاحقان ابنتهما. يصلون إلى الشاطئ ويرون فيجيتيج وهي تطير بعيدا نحو البحر. لقد أدركوا أخيرا أنها كبرت، وشاهدوها تطير بعيدا معا. يخطط الزوجان لاستقلال حافلة إلى المنزل، لكن وراء يسمع ضجيج رقيق قبل ركوب حافلة يجري نحو البحر. بينما تتبعه تاين قام بإنقاذ فيجيتيج الغارقة من الماء وإعادتها. في المشهد التالي عاد الثلاثة إلى المنزل لتناول العشاء. تجاوز الزوجان القمر لاستعادة ابنتهما والاحتفال بشربهما، لكن في الصباح اليوم التالي رأوها تحاول الطيران بعيدا عبر النافذة. يشعر الزوجان بالسوء لمحاولتهما تقييد حرية ابنتهما. قرروا أخيرا السماح لها بالرحيل. بسعادة يأخذ تين ووير إلى المرج التي أمسكوها في الأول، ويعطونها قبلة أخيرة ويتركونها تطير بعيدا. اشترك للحصول على فيديوهات أخرى وإعجاب لمساعدة القناة، وشكرا.